السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايبكم حلقة جديدة من Clash of Clans، وهذه الحلقة الرابعة يا شباب، بعد حلقتين يا شباب، وبعد ما اصور يعني Minecraft، يعني يا ما Clash of Clans، وراح اصور السابعة يعني ان شاء الله اليوم بالليل، حتى اراويكم الحرب. لا، مو إيه، اليوم بالليل، يعني انا اليوم بالليل اهجم، وهي او اصلا تبدي بالليل. هاي صارت الليل، بعد لها 3 ساعات والدقائق هم وياها يا شباب. يلا بس خلينا نور الدين الوحش، نور الدين الوحش، قلت لك لا لك لا. اغنية يعني جميلة، لك لك لا. إيه. والله شباب أغنية رهيبة. شنو هالكذب؟ والله يا شباب كذاب بذولا، يعني كنا العراق، كنا العراق، كنا العراق، كنا العراق، كنا العراق، شنو شباب؟ لا حد يدعم الخريطة بالحرب، أنا راح أدعمها، يعني هو اسمه بشر، بشر ادعم. كنا العراق، كنا العراق، كنا العراق، كنا العراق، كنا العراق. شباب يعني ما تقولون، يعني شباب يعني قبل العيد مالي فاضي، بدي أدعم الحرب، ادعم الخريطة بشر. ادعم الخريطة بشر. وانا اظن اماراتي، كوري، ماري شني الابطال. هذا ملك النار، بس تخلص هجم هجمتين يروح. إن العراق عناصر السحر. يلا شباب، يعني ال clan الملك القاهري ما يعطيها قريته، متوقع المرعب. يلا والله يعني مزعج هاي الملك القاهر تاجر حقارة، وين موله؟ يعني اكو واحد اسمه مهند المياني طبيعي كلاني، وانا عادي يعني اروح ما طيلين هو تتقرب شباب وتروح، تتقرب وتروح، تتقرب. شوفوا شباب، وي وصلنا. ورا شباب راح نقع. الحرب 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 الحرب، طبها شوي شوي شوي، طب عليها. خسرت التحدي يا شباب. شباب اطلع الفيديو يعني وارجع لكم. رجعت لكم يا شباب بعدين كده هذا الفيديو. ولك ولك خلي نكتب، خلي نكتب له، خلي نكتب له، خلي نكتب له X X صغيرونة، وين X؟ والله والله خرافي يعني. تعال لل clan. ربك مساعد. يلا بينا يا حبوب. اوف، كلها ما تبي، ما بي ما بي ما بي ما بي ما بي، مو لازم انام. والله على سادس متاعي منيح، والله خوش حالك. شباب، ليش ما نروح نهجم بهاي الاستراتيجية الحلوة؟ بس هي لازم مع المعسكرات max أو 7 max. ايه، لازم 4-2 سادس. شباب، Clash ما بيها غش، والله Clash اللي بيها غش بس تلم موارد، لأن ما بيها غش. بس Minecraft أكثر شي الشباب يغشون، بس أنا والله ما احنا ما نقدر نغش، أنا أحلف بالله. شباب، نطلع الفخاخ. شباب، الكسير. شباب، ذب واحدة ليش؟ ليش هيك؟ دولة هذا دعمك الفاشل؟ شباب، بس والله ما أعرف الإكسير عنده بس ما خلاه. ميتين حط الإكسير مكانه، غلط غلط، حط مكان الإكسير غلط. ليش هيجي وياكم؟ يلا شباب، شكلها هذه الحلقة أنا أتمنى تشتركون بالقناة بنات الشباب، ومع السلامة.